بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول. اللهم إني أسألك رضاك والجنة وأعوذ بك من سخطك والنار وما يقربني إليها من قول أو فعل أو عمل. اللهم بنورك اهتدينا وبفضلك استغنينا وفي كنفك وأنعامك وعطائك وإحسانك أصبحنا وأمسينا. أنت الأول فلا قبلك شيء والآخر فلا بعدك شيء والظاهر فلا شيء فوقك والباطن فلا شيء دونك. نعوذ بك من الفلس والكسل وعذاب القبر وفتنة الغنى ونسألك الفوز بالجنة. رب اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز عما تعلم. إنك تعلم ما لا نعلم. إنك أنت الله الأعز الأكرم. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا. اللهم حبب إلي الإيمان وزينه في قلبي وكره إلي الكفر والفسوق والعصيان واجعلني من الراشدين. رب اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز عما تعلم. إنك تعلم ما لا نعلم. إنك أنت الله الأعز الأكرم. اللهم اختم بالخيرات آجالنا وحقق بفضلك آمالنا وسهل لبلوغ رضاك سبلنا وحسن في جميع الأهوال أعمالنا. يا منقذ الغرقى يا منجي الهلكى يا شاهد كل نجوى يا منتهى كل شكوى يا قديم الإحسان يا دائم المعروف يا من لا غنى بشيء عنه ولا بد لكل شيء منه.
يا من رزق كل شيء عليه ومصير كل شيء إليه. اللهم إني عائذ بك من شر ما أعطيتنا ومن شر ما منعتنا. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. رب يسر ولا تعسر، رب أتمم بالخير. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول. اللهم إني أسألك رضاك والجنة وأعوذ بك من سخطك والنار. وما يقربني إليها من قول أو فعل أو عمل. اللهم بنورك اهتدينا وبفضلك استغنينا، وفي كنفك وأنعامك وعطائك وإحسانك أصبحنا وأمسينا. أنت الأول فلا قبلك شيء، والآخر فلا بعدك شيء، والظاهر فلا شيء فوقك، والباطن فلا شيء دونك. نعوذ بك من الفلس والكسل وعذاب القبر وفتنة الغنى، ونسألك الفوز بالجنة. رب اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز عما تعلم، إنك تعلم ما لا نعلم، إنك أنت الله الأعز الأكرم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا. اللهم حبب إلي الإيمان وزينه في قلبي، وكره إلي الكفر والفسوق والعصيان، واجعلني من الراشدين. رب اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز،
عما تعلم إنك تعلم ما لا نعلم إنك أنت الله الأعز الأكرم. اللهم اختم بالخيرات آجالنا وحقق بفضلك آمالنا وسهل لبلوغ رضاك سبلنا وحسن في جميع الأهوال أعمالنا يا منقذ الغرقى يا منجي الهلكى يا شاهد كل نجوى يا منتهى كل شكوى يا قديم الإحسان يا دائم المعروف يا من لا غنى بشيء عنه ولا بد لكل شيء منه يا من رزق كل شيء عليه ومصير كل شيء إليه. اللهم إني عائذ بك من شر ما أعطيتنا ومن شر ما منعتنا. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. رب يسر ولا تعسر رب أتمم بالخير. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.